لا طنجيرينا هو الرياضي غادي نكتشفوه اليوم من مدينة طنجة مع محسن كناريو. سي محسن، اهلا. صافا على خير؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. اليوم حنا عندك ضياف في مدينة طنجة، بلوز اكزاكتومون في لا طنجيرينا. مرحبا بكم. ربي يخليك. دونك محسن كناريو، انت الاخ ديال لا بروبريتير اللي هي فريده كناريو. اكزاكتومون. قبل ما نبداو هذا البرنامج ونديروا لا فيزيت ديال الرياض، بغيتك تعطيني شي معلومات على لا طنجيرينا، فوقاش واش كان ديجا رياض وشريتو ولا سيتي اون ميزون فو لافي رينوفي؟ عطيني شويه معلومات. La Tangerina كانت une maison particulière ديال شي حد كان ساكن فيها. Exactement. وتشرات في 2001 وبدينا كوم ميزون دوت لا طنجيرينا في 2005. دونك 4 سنين نتوما كتقادوا فيه. ترافون اكزاكتومون. اون بلوس عطيناها لو نون ديال لا طنجيرينا، هي واحد لا فروي. Tangerina, c'est le mandarine. On a choisi le nom de la Tangerina pour avoir... C'est une variété de limon, la Tangerina. C'est le clémentine, le premier clémentine qui est venu de Portugal. C'est pour cela qu'on a donné le nom de la Tangerina. شي حاجة اللي عندها علاقة مع un fruit citrique ou tanger. Tangerine, mandarine. داكور. هذاك الشيء اللي كنسمع طنجيرينا قلت اكيد خديتوه من مدينة طنجة، مي سي درتو ان ميكس. وي اكزاكتومون. بيان سي محسن. دابا حنا في لا ريسبسيون نقترح عليك نبداو لا فيزيت من هنايا وناخذ نشوفوا ان بو لا ديكوراسيون، ناخذوا فكرة. نمشيو لا بروميير بارتي. اوكي. محسن، هذه لا بروميير بارتي كون فا فيزيتي في لا ريسبسيون. عندنا هذا البيت هذا اللي فيه لا شوميني. اكزاكتومون. هاد لا بارتي هذه واش الناس يقدروا ياكلوا فيها ولا سي بور لا ليكتور؟ ليش درتوا هاد لا سال؟ داكور. هاد لا سال اون سال دو شوميني اللي بغا ياكل لا ميزون اونتيير لا طنجيرينا بحال واحد في دارو. اكزاكتومون. لي كليون سو سون كوم شي زو. واللي كيبغي يتعشى هنايا او بيان برون لو بتي ديج ما كاين حتى شي مشكل. لنا دي جون دي كليون كي برون لو بتي ديجوني او بيان لو ديني في هاد لو بتي صالون كي ديزون انتيم صالون دو لا شوميني. تري بيان. دو هاد لا ديكوراسيون كنشوفوا هنايا نبداو من الزليج هذا واش بدلتوه ولا كان هنايا؟ جليج كلشي اوريجينال دو لا ميزون. وي ا لونسيان. باين الخدمه ديال هذه شحال مركبه سوليد. اكزاكتومون. وي. عندنا دو صالون مقابلين. لا ماتيير باش مخدومين اون فوا كو سي دو فيلو و افيك دي كومبوزيسيون دو تيسو شويه بانتير كنشوفوا لامبرسيون انيمال. واللي كيعجبني من هادشي كامل دايرين هذوك الطبيلات البلديين ديال هذه شحال بور كالمي جو سي با لامبيونس، كتحس براسك بحال في دارك هنا. اكزاكتومون. بلوس لا شوميني كنشوف هاد الشوميني يمكن قديمه من بكري خليتوها كما هي. وي. نشوفوا لا ديكوراسيون كنشوفوا التاريخ في لا شوميني. اكزاكتومون. والكريسيات مغلفين بهاد لو تيسو اون ديري دو بروكار، صافي هاد ليفي افيك دي بوتي موتيف. وهاد الزربيه جو بونس سي ان تابي بربر، سي سا؟ تابي بربر. خميسات؟ لا ديسين نو تازنخت. داكور. تازنخت. لي سيني بربر شحال هادي لي فام كيصوبوا بيدهم مي اون ميم طون ملي كتبغي تقول شي حاجه لشي واحد كديروا في لو تابي. Les signes sont des signes significatifs. Ah d'accord, ce sont des messages. Exactement. On dirait c'est une lettre. Exactement, tout à fait. Donc اللي بغى يتزوج يصيفط الزربيه الله يخليكم بغينا بنتكم. Exactement. وكنشوف هذا الشيء. Foyer. Rabose. Oui. Pour la cheminée. Pour la cheminée, c'était l'idée de la décoration, c'était l'idée de Farida, اللي كيعجبها هذا لو جون دو ديكورون، هي اللي اختارت. سي تري جولي. لي كولور. وي. مانيفيك. نكملوا لا فيزيت ديالنا. تري بيان. غادي ندوزو لا دوزيام بارتي. محسن هادو هما لا فاريتي ديال الليمون. Exactement. Tangerina. La mandarine, on profite le maximum pour avoir des mandarines à la Tangerina. Très bien.
Donc, هنايا في la deuxième partie, la deuxième salle اللي نشوفوا في la réception. Donc, le même principe, on a salle مقابل salle, enfin un fauteuil مقابل مع un fauteuil باش الواحد يكون مرتاح. Et je vois ici une petite bibliothèque, c'est une salle de lecture. Une petite salle de lecture, exactement, tout à fait. Oui, qui a la lumière داخله مزيان حيت جات على الشارع. الشارع لازقة. Oui, et je pense que vous avez gardé les mêmes fenêtres, نفس الشراجم اللي كانوا هذه شحال. Exactement, خلينا كل شيء كيف ما كان في الأول. Authentique avec le fer forgé. Oui. كنشوف هنا un tableau qui est très très joli avec une lumière. Les loin ديالو مناسقين مع الفلور vert kaki qui est très joli. Oui. Et ce que j'ai aimé, في الخديد ديال هذا الموتيف هذا la fleur. Doré, le motif doré, c'est le genre de la décoration qui aime Farida, ce genre de décoration. Très joli, j'aime bien ce les coussin. motifs, oui. C'est oui. Et toujours كنلقاو طبيلات البلديين. طبيلات البلديين partout. Partout dans la maison. وكنشوفوا الزربيه مغربيه باليد باينه باليد مصاوبه باليد. Oui. Ou même pour la lumière, toutes les salles اللي شفنا حتى الان que deux, mais كلشي دايرين له les bougies. J'aime beaucoup l'ambiance romantique. On continue la visite ديالنا. Très bien. يلا. دابا حنايا في لا سال ا مونجي شو تقدر تقولنا على لا ديكوراسيون ديالها. D'accord. La salle à manger, où on sert le petit déjeuner et le dîner. Tous les repas. Les repas, exactement. Et on a choisi ce genre de décoration qui est un peu... chaleureuse, كنحسوا surtout la couleur اللي كاينه في المور. كنحس بان لا سال سخيخنا. Exactement, tout à fait. Ou comme vous voyez, qu'il y a des petits tableaux, un ancien tableau de Tanger. كنشوفوا في هذاك الطابلو كاين تاريخ ديال طنجة. Un journal اللي كيهضر على مدينة طنجة. Exactement. التاريخ ديالها. Oui. هذاك un petit tableau ديال كوبا ديال deux serveurs qu'ils ont ramené un qui a طيح les assiettes ou l'autre qui يضحك عليه. C'est amusant. C'est un tableau اللي فيه واحد القصة يمكن لك غير à l'œil nu تشوفها تعرف بلي كاين القصة. Exactement. كنشوفوا لو بلافون اللي فيه دي بوا بحال اللي كنقولوا حنا البودرات صغار. بودرات ديال لو بوا exactement. Et un lustre بالنحاس très ancien apparemment ياك قديم. Une lampe des années 25. Les années 25. Oui. Donc très très ancien. وهاد لا بارتي هادي كنشوفوا دايرين فيها الحجر هاد القوس هذا. هاد القوس لوريجينال ديال لا ميزون كانت لاكسي فين كاين لونطري كانت ديريكت لهنايا. دونك كان باب. اكزاكتومون وخليناها القوس مي صافي ديكوراتيف. اكزاكتومون وخلينا لا سال مونجي ابار ديال على لوتر كوتي دو لا ميزون دو لونطري. وحاجه واحده اخرى اللي ما هضرش عليها في لي زوتر سال هما لي راديو قدام كاين في توت لي سال كنشوف هذا كي مانيفيك تري جولي هاد لا راديو مزيونه ديكوراتيف خدامين ولا سي جوست ان ديكور خدامين كلهم خدامين شاك بياس ان راديو ديفيرونت شاك بياس غادي نشوفوهم في لو ريبورتاج ديالنا اي بيان سور لا لوميير ديال لي بوجي لي بوجي بيان سور لي بوجي توجور عندنا لي بوجي هنايا بارتو لي صالون لي توت لي كوين sont décorés avec des bougies. Très bien. Très bien. De la visite. OK. نطلعوا نشوفوا لي شومبر. قبل ما نطلعوا نشوفوا لي شومبر غادي نشوفوا الحمام الاول. كاين حمام هنا لتحت واش نشوفوا؟ محسن حنا دابا في لابارتي حمام
بون ما دخلناش الحمام حيت سخون اون بو با انتري مي حنا في هاد لا بارتي اللي فيها اون سال دو مساج اون سال دو سوان كنشوفوا بان ان رياد اليوم يمكن يكون فيه تو لو كونفور حتى الواحد اللي بغى يتغولاكسا كاين كلشي هنايا بلا ما يخرج ياك جاني يرتاح. بالنسبه لا ديكوراسيون الزليج هذا كان لو ميم كارلاج لونسيان ديال لا ميزون. هذا الحمام بارتونير في لا ميزون ملي كانت في الاول ديالها كان فيها ديجا حمام ماشي نتوما قديتوها عاودتوها. كان ديجا حمام وكون فويي هاد لارك هذا لوريجين ديال لا ميزون كان نو سي با ماشي باب مي هذا كانت هنايا لي ميزون اللي كاينين في القصبه l'ancienne Médina, ils n'ont pas le même niveau, comme il y a des montées et des descentes. L'autre maison, le sol peut-être les plus bas, le sol ou comme un arc qui donnait sur l'autre maison. Pour communiquer, باش الواحد يدخل هاد لا بارتي. Exactement. هاد بغيت نسولك فاش قلتي دوطخ ميزون واش طنجيرينا كان دار وحده ولا جوج ديور لصقتوهم؟ ثلاثة ديور. هذاك الشيء علاش كنقول شو كيقول لي محسن دابا فهمت. سي فري كو لصقتوهم بعدياتهم. كملوا لا فيزيت دابا نمشيو لي شومبر. Très bien. Mohsin a dit la première suite. Exactement, une junior suite. Comme vous voyez, là, un genre de décoration qui est... Chaque chambre a une décoration spécifique pour la chambre. Exactement. Et chaque chambre a son charme. Bien sûr. La suite, j'ai fait premier niveau. Le riad, quel fait le niveau? 2 niveaux plus la terrasse. Plus la terrasse. Oui, exactement. Très bien. كنشوفوا هنايا ديجا باش كتدخل لا سويت كاين واحد لو نيفو كطلع عليه كنشوفوا بان الزليج القديم ياك القديم اكزاكتومون وي الحيوط اغلبيه كيكونوا بويض سي فري كو لا تيت دو لي درتوها ديفيرونت وي مي كنحس براسي في طنجه حيت كنظن الطنجاويين كلهم كيبريفير لي مور بلون لي مور بلون حيت سي اون فيل اللي جات اون اوتور و جو سي با جيماجين اون فيل بلانش واخا كتقال على الدار بيضاء وي مي جو سون كو طنجه اوسي سي اون فيل بلانش. هنايا عندنا بالنسبه لو لي اون ديري ان حايك مي مودرن وي genre de haïk avec la petite touche moderne. Avec la touche moderne. فاش كتشوفوا بالنظره هكا كيبان لك بون حايك فاش كتقيس بون سي الميم توشي مي اون سون كيل لي بلوس ترافايي. لا تيت دو لي درتو تما واحد ليتاجير اون بوا يمكن تصلح واحد اللي بغى يحط فيها سون ساك ولا سي كلي تو تافي جات داخله شويه في الحيط. هاد لارك هذا كان ولا درتو هذا ما كانش هذا عززنا هاد لارك كون فو فويي مع لي اسكاليي كوم جو فوز اي دي لي نيفون دو لا ميزون هادي بارتوني ا لوتر ميزون دو دونك فوز افي ادابتي لا ديكوراسيون على حساب الاركيتكتور اللي كانت قبل اكزاكتومون تو تافي. Donc, elle dit la partie de chambre à coucher. Pour aller voir l'autre partie, c'est le salon. Très bien. Donc, هذا هو le petit salon. اللي كنشوفوا بين الغيدو ديالو والفلور باش مغلف في الصالون. نفس لا كولور اللي كاينه في تيت دو لي باش نديرو الغابيل وديك الزريبيه البربر. باش عجبتني هاد لا سويت سي كو عندك هاد لا بارتي مع فيها ديك لا سيباراسيون تو لامبريسيون بانك انت في ان ابارتمون. بيتي ابارتمون وي. وي بيان سور كاين لا سال دو بان. لا سال دو بان افيك اون دوش امريكان غادي نشوفها اون ايماج كونفورتابل تاي مصوبه بالحجر. و سكو جي بوكو ايمي ايسي هي كاين عندنا واحد اون بيتيت تيراس اللي واحد يمكن له يدخل يجلس فيها اي سي بريفي سي انتيم. سي بريفي دو لا شامبر وي. باش نشوفها؟ بيان سور.
كنشوفوا هنايا هاد لا بارتي كي تري بريفاتيف وسورتو الواحد مرتاح فيها وما كاينش دو فيزافي ترانكيل. الواحد هنا مرتاح، كاين جليسه الواحد اللي يبغى ياخذ لو بتي ديجوني سي واخا طبيله صغيره تجيبوا له اون اوتر بوتيت تابل ما كاين مشكل. وكاين كوميم هنايا كنشوفوا دي بلانت سي تري اغريابل والشميشه بارده. الشميشه بارده كتجي لهنا. هذا سي كوا؟ هذا السقف ديال الحمام. السقف ديال الحمام اللي هو جوست لتحت كاين الحمام او ميم طون. هاد ميم اون تيراس كي l'air libre mais en même temps شويه سخونه على حساب لا شالور ديال الحمام اللي كتطلع من هنايا. باش نشوفوا لي زوتر تري بيان. وحسين هذه لا دوزيام سويت اللي كنشوفوا اللي عندها واحد لا فيو مانيفيك. كنشوف قدامي لوسيان سي مانيفيك لا مير وما تقنطش وما تقنطش. هذه كولور دايوغ كنشوفوا يغابيل ان بو لا مير. سي بور سولا هاد لا سويت عطينا لها هاد لو جون ديال لا كولور اللي هي بلو ديال كولور ديال لا مير. هاد لا سويت عندها واحد لو ميزانين من الفوق كي اون فيو دو عندها لا فيو على لا مير. سي فري اون بلوس الوجه ديال اللي حنا كنشوفوا مغاطين على البحر اون فاس. لا اكزاكتومون. دو كوا غيفي ياك واحد يجي جيت وقعت لنا صافي ما تسخاش تخرج. تري بيان. كنشوفوا الزليج سي لا ميم شوز. الزربيه تراديسيونيل ماروكان. هاد لو تيسو كي دو لا توال كي كوميم اسي ايبيس سوليد ومزيونه كي تري بيان. وكنشوفوا هاد لو تابلو يم رابيل ان بو لا فيل دو طنجة. لا فيل دو طنجة. وي كنشوفوا لابيمون مغربي. Et surtout, ce que j'ai beaucoup aimé, c'est la combinaison entre l'Occident et l'Orient. كتلقى هاد الشيء مودرن هنايا الزريبيه بليديه. نيت كنشوفوا هاد لا طابل بالفير فورجي افيك الزليج البلدي. Et surtout les rideaux qui sont très jolis اللي فيهم un mix ديال le blanc et le bleu, la couleur ديال la mer. ديال la mer. Oui. Par contre هاد la suite ما فيهاش une douche فيها une baignoire. باش نشوفوا la salle de bain. Oui. ولا salle de bain بالزليج البلدي فيها البينوار فيها un espace de rangement avec un miroir. Voilà tout ce qu'il faut باش الواحد يكون confortable في لا سويت ديالو. كنشوفوا هنا كاين un petit bureau sympathique à l'ancienne. Bien sûr la signature وقيله ديالكم فلورية طنجيرينا. Les radios. Les radios. Tout à fait. نكملوا في l'autre suite, la troisième. يلا. كنشوفوا هاد لا بارتي اللي ديال الضوايه ياك اللي راه سورتو لي نيفو سا دون ان شارم سورتو بهاد لو فير فورجي سكولتي ان ميم طون اي تري جولي. كنشوفوا هاد لي تابي سامباتيك. Le couloir, oui. Le couloir. Il y a combien de chambres à le niveau? Des suites sont des suites. Des suites. 4 suites. 4 suites, كلهم spacieuses. كلهم spacieuses. Très bien. غادي نشوفوا دابا la suite. هنا كاينه لا تيراس. Exactement. نشوفوها من كاينه بعد. la terrasse. Oui. كنشوفوا هنا دي لوستر ديال مراكش جو سوبوز. Bien sûr. خدمه مغربيه. خدمه مغربيه اصيله. Exact. Très bien. حنا في لا تروازيام سويت دابا اللي كنشوفوا كيبان لي بينا غالب عليها شويه ديال لو فيغ خلال لي كوسان اللي كنشوف. Je sais pas, c'est une autre décoration. C'est très paisible. On a un balcon sympathique اللي فيه جوج كريسيات. كنشوفوا الزليج هو طبيله اللي كاينه بحال ديما وفيه دو بارتي فيه هذاك لو بوتي كوسان هذيك الكليسه لو بوتي فوتوي وهاد البلاصه هذه اللي جات انتر طبله مغربيه و لي كوسان مودرن افيك دي ماتيريو ديال الحيك سي سا ديال اكزاكتومون لي ماتيريو ديال هذا سي مودرن الخديديه مودرن وبالنسبه للتلميطه عندنا تقليديه ديال الحيك. بغيت نجلس واحد الجليسه تما. وي بيان سور فيك بليزير. مرحبا. شوفوا هذا لو بالكون
Donc, telle glissade, elle est agréable. On a vu sur un petit Sur jardin. le petit jardin de la chambre, la suite, la numéro 1. Une terrasse Une privative. terrasse privative de la chambre. Oui. Oui. Donc, Hadi, la première partie. Fait les salons, le petit balcon. Ad Kaina, la chambre à coucher. La chambre à coucher Avec et la salle de bain. Exactement. D'abord, on a fait la chambre à coucher. Ce que j'ai adoré, moi, donc les abat-jours. Tout mimi. En cuivre. En cuivre. كنشوفوا بين la tête de lit, c'est de la tapisserie très ancienne. بين غير les motifs ou la matière بين قديمة بزاف. Oui. Très ancienne. وكنشوفوا هنا le logo de la tangerina, effectivement le fruit. Le fruit. Les oranges. Le rappel de la tapisserie هنايا كان في jeté de lit. Et le tout sur une ambiance tout à fait blanche, paisible et très très calme. Là, je finis la fenêtre, il n'y a pas de vis-à-vis. Oui. Pour la décoration, elle est très simple, très pure. Le nécessaire, c'est-à-dire un petit bureau. La signature d'elle comme la radio. La radio, l'ancien radio. Un tableau qui fait un dessin de la marina de Tanger ou la Mdina Yak. Mdina Dial Tanja, c'est très joli. C'est tout simple, sympathique. Ou les petites tables de chevet, la scrème exactement. Oui. Pour bénéficier du maximum de l'espace. L'agencement مهم بزاف. On profite exactement. Il faut profiter. Comme ça, on profite le maximum d'espace باش نستغلوا في حاجة. Ou toujours le thème vert, que ce soit les rideaux هنايا en petits motifs, là هذوك les rideaux. Les rideaux كبارين. Qu'on retrouve هنايا. محسن la plupart des riad كل chambre كيعطوها اسم. هنا عطيتو des numéros. De 1 à 10. C'est très 10 simple. chambres, exactement. Le nombre de chambres اللي عندكم هنايا 10. اللي كاينين 10. D'accord. غادي نكملوا la visite ديالنا في la terrasse. Très bien. باش نشوفوها. دابا حنا محسن في لا تيراس une première partie parce que عندك deux niveaux في لا تيراس. هنا في كاين هاد الكليسه ماجيستيوز بحال هكا تشوفوا. وكاين هاد الراديو لا سيناتور تا هو جالس avec une vue sur la mer. ديال لا مير وي. qui est très joli, magnifique. هنا كاين des tables pour manger. Des tables pour manger, هنا كنسيرفيو le petit déjeuner ou là le dîner quand il fait beau. Quand il fait beau, كاين des plantes, de la verdure, tout كاين كلشي هنايا في لا تيراس. Et des mouettes qu'on voit magnifiques. Oui. محسن كناريو، شكرا بزاف لكم اللي حليتونا ابواب رياض طنجيرينا. شكرا فريده، مالوغوزمون ما كايناش. شفنا بزاف الحويجات، طنجه غزاله والرياض ديالكم تبارك الله عليه. ميرسي بوكو. شكرا، الله يبارك فيك وميرسي. Vous êtes toujours bienvenue. La Tangerina est ouverte pour vous quand vous voulez. Vous êtes toujours bienvenue. بارك الله فيك. Merci. شكرا.